تاني معاذ عثمان. ده جلس الليلة يوم السبت صباحية السبت، والأوضاع لغاية حسي استقرت، لغاية حسي في مظاهرات، لغاية حسي في أخبار بتقول إنه في ضرب بتاع نار، في ناس إحنا شايفينها بعيوننا حصلت لهم إصابات خطيرة، في ناس استشهدوا في النهاية. الحمد لله إنه الشعب وعى، والشعب بجد بقى ممغوس لدرجة إنه الناس بقت بتنزل الأئمة الكعبين من المنابر. وفي أئمة ربنا يديهم العافية بجد عارفين الحق وين، بجد عارفين إنه ده ظلم. يا عمر البشير، يكفيك من الحكم 30 عاما، إن كنت عادلا ملك الناس، وإن كنت ظالما فحسبك من الظلم 30 عاما. دمرت فيها المشروعات القومية، ودمرت فيها القوات المسلحة بقوات الميليشيات. عندما يتساوى عند الناس الموت جوعا والموت رصاصا، فهلا ومرحبا بالموت رصاصا، إنه يميتنا أحرارا ويحرر بلدنا من الاستبداد. أن تكون هذه الهبة هي الهبة المنتصرة، وهي آخر هبة تخلصنا فيها من هؤلاء الظلمة برحمتك يا أرحم الراحمين. لأنهم كلهم ضايقين نفس صفوف العيش، نفس صفوف البنزين. الموت الحاصل في أجزاء كثيرة من السودان وحاليا بدأ يحصل في العاصمة عشان الناس تعرف فعلا النظام ده خايف لهاته درجة. حبيبكم زفاير زوزة نطلع من الشارع. لا امك وي تعال عبد الله. وفي فيديوهات كثيرة من مناطق كثيرة من السودان ومن الخرطوم لتأشيرات، هل ديل تابعين للجيش، هل ديل تابعين للشرطة، لكن في النهاية ديل محركم النظام ودافع لهم النظام عشان يعملوا الحاجات دي. في أنباء عن ضرب نار ضد متظاهرين طلعوا بقولوا سلمية. تغير كمية الناس اللي اعتقلوهم يوم الجمعة، سواء كانوا من الناشطين من الجامعات الجثة قوم من بيوتهم، سواء الناس اللي كانوا بدقوا لهم في الأبواب في الأحياء عشان يمرقوا الشباب من بيوتهم. المهم الحاجة اللي أنا داير أقولها إنه الناس تركز، ما تطلع مع ناس هي ما بتعرفها، لأنه في ناس كتار مندسين بيسوقوكم في المظاهرات، في النهاية يطلعوا ديل معرسين. برضو في تحذيرات بتقول إنه الناس ما تمسك البومبان، لأنه البومبان جايبينه الأيام دي بينفجر. وفعلا في واحد من طلاب جامعة الخرطوم انفجر البومبان في يده. ولاية الخرطوم أوقفت المدارس، ولاية الخرطوم بالمساء الجمعة أعلنت عن إيقاف الدراسة بالجامعات، ودي حاجة كويسة بتبين إنه الناس ديل خايفين برضو إنه الشباب ديل يتلموا في الجامعات ويطلعوا مظاهرات تاني في السوق العربي. ورسالة لكل الناس الشغالين يوم السبت أو يوم الأحد، أجزوا يا جماعة، أجزوا بجد، أجزوا، لأنه في ناس ماتت في المظاهرات دي، في ناس بتموت كل يوم في دارفور وفي مختلف الولايات تحت السودان. لانه بس احنا ما بنشوف فتج للحاجات دي ما معناه انه الحاجات دي ما واقع معاش. نحن شايفين التصرفات في الخرطوم، شايفين التصرفات في العاصمة، فما بالك التصرفات في الولايات اصلا ما فيها انترنت حاليا، وفي حتات كثيرة الكهرباء منها قاطعة. الناس بتعاني من انعدام الموية، الناس بتعاني من الخبز حاليا، العيشة بقت ب4 جنيه و3 جنيه في كمية بتاعت ولايات. وحتى في الخرطوم نحن بنجد بنعاني 30 سنة من القهر جوا بلدنا وبرا، بسبب الجواز السوداني. نحن بنتزلى يعني في دول كثيرة بسبب تصرفات الوزراء والرئيس الرصين. بجد يا جماعة الناس تاخد ده خط بتاع عدم رجعة. الناس تاخد انه دي خطوة لقدام، ما تخربوها على اخوانكم، ما عشان يخصموا منك يومين في الوظيفة، ما عشان ياخدوا من مرتبك بسبب غيابك في الاسبوع الجاي، ما عشان شغلك حقيف معناه تنسى دم اخوانك اللي بيموتوا في الشارع عشاني وعشانك. لغاية حسي احنا بنعاني من انه الانترنت مغلق من يوم الخميس. حتى الفيديو انا رفعته يوم الجمعة اضطرينا اننا نرفعه بالبي بي ان لانه ببساطة الانترنت موقفينه في البلد. في النهاية بقول لكم شكرا لكم للمتابعة، انتظرونا
متى ما يكون في انترنت، متى ما يكون في ابديتس للحاصل في البلد، والناس تتابع الهاشتاجات على تويتر وتتابع الهاشتاجات على فيسبوك. في النهاية بقول لكم شكرا لكم للمتابعة. معاذ عثمان، السلام عليكم.